فقدان الإدراك بالمكان والزمان، أحاسيس غير منطقية. الأعراض دي كلها مع بعض لو أي حد اختبرها خلال يومه بيكون محتاج يشوف طبيب نفسي بسرعة، لكن لما كلنا بنختبرها كل ليلة أثناء نومنا بتكون طبيعية جدا. لما تم اختراع اللمبة في القرن ال19 كان الهدف الأساسي منها هو توليد الضوء، وده نجح وغير مفهومنا عن الليل للأبد. لكن مع الضوء الصناعي لاحظنا ان اللمبة برضو بتولد حرارة. توليد الحرارة في حد ذاته ما كانش الهدف الأساسي من اختراع اللمبة، لكنه كان ظاهرة ثانوية ملازمة ليها ولتوليد الضوء. الظواهر الثانوية دي بتتسمى إبيفينومينا. هل الأحلام بقى هي إبيفينومينا عشوائية بينتجها المخ وقت النوم زي ما المصباح بينتج حرارة مع الضوء بدون ما تكون الأحلام في حد ذاتها هي الهدف؟ ولا هي مهمة أساسية بيهتم المخ بتوليدها لأسباب تاني أكتر من كونها مجرد ظاهرة ثانوية مصاحبة للنوم؟ واحد من اللي سألوا السؤال ده وحاولوا الإجابة عليه هو عالم الأعصاب الإنجليزي ماثيو ووكر في كتابه لماذا ننام Why We Sleep. لو فكرنا فيها هنلاقي إن مش بس الأحلام لكن تجربة النوم كلها كده على بعض هي خبرة غريبة وغامضة. يعني تخيلي مثلا تبقي منتظرة مولودك الأول، يدخل عليك الدكتور بعد الولادة يقولك إنه متوقع إن طفلك من النهاردة لآخر يوم في عمره هيدخل يوميا في غيبوبة لمدة كذا ساعة متواصلة. بين النوبات دي هيكون كويس جدا، لكن أثناء النوبات ممكن يحصل شلل في معظم عضلات جسمه، ويختبر هلوسات بصرية وسمعية غير حقيقية. هيختبرها ويعيشها بكل أحاسيسه اللي ممكن جدا تفتقد لكل مقومات المنطقية. الأكتر من كده ممكن ساعات كمان يعاني من فقدان ذاكرة لكل اللي بيحصل له أثناء النوبات دي. لو ما فهمتيش إنه بيتكلم عن النوم والأحلام متهيألي هتقلقي، مش كده؟ العملية الغامضة دي قديمة بقدم الإنسان نفسه، وزي أي لغز من حوالينا حاول الإنسان فك اللغز ده ومحاولة فهمه. في مصر القديمة مثلا شاف أجدادنا المصريين القدماء الأحلام على إنها إعلانات إلهية بتتواصل فيها الآلهة مع البشر عشان ترشدهم أو تحذرهم من المخاطر، وكان الموضوع مهم عندهم لدرجة تسجيل الأحلام في كتاب مع محاولة تفسيرها وفك رموزها، زي ما عرفنا من كتاب الأحلام أو بردية شيستر بيتي 3 اللي احتوت على 108 حلم مع تفسيرهم. وبسبب الاهتمام ده ظهروا مفسرين الأحلام من الكهنة والمنجمين اللي كانوا أحيانا الحكام نفسهم بيلجأوا ليهم لتفسير أحلامهم. الموضوع ما اختلفش كتير في الحضارات الأخرى زي الحضارة الأشورية والسومرية والبابلية والصينية، وحتى في روما القديمة واليونان اللي كان شعوبها وحكامها بيلجأوا لمفسري الأحلام قبل المعارك أو القرارات السياسية الكبيرة، إيمانا منهم إن الأحلام ممكن تكون وسيلة إلهية لإخبارهم عن أحداث المستقبل. بعض اليونانيين برضو شافوا الأحلام على إنها وسيلة الجسم للتعافي من الأمراض، وده خلاهم يزوروا معابد الإله أسكاليبيوس إله الطب والشفاء، والنوم فيها للحصول على رؤى بأمل إنها تشفيهم. وده كان امتداد لممارسات المصريين برضو في معابد الإله إمحوتب للحصول على الأحلام والشفاء والإلهام في طقس اتسمى بعدين بالحلومة أو دريم انكيوبيشن، وهو مشابه كده للاستخارة في ثقافتنا دلوقتي. وفضلت الثقافة الشعبية بالشكل ده باختلاف المكان والزمان لمدة قرون وقرون، لكن زيها زي كتير من فروع العلم اللي بتتولد في مدارس الفلسفة وتوصل مع الوقت للمختبرات والمعامل، كان في نوال رؤية مختلفة للأحلام بدأت عند الفلاسفة القدامى زي أفلاطون وأرسطو، ونمت مع الوقت مرورا بفلاسفة عصر النهضة زي ديكارت، لغاية ما وصلنا لأواخر القرن ال19 لما بدأ سيجموند فرويد ثورة في طريقة فهمنا للأحلام، واقترح إنها بتحصل كتجسيد لرغباتنا الخفية وعواطفنا المكبوتة. نظرة فرويد المختلفة على الرغم من عدم دقتها علميا زي ما اكتشفنا بعد كده، إلا إنها فتحت الباب لدراسة مراحل النوم المختلفة اللي بيفضل المخ يبدل فيهم في دورات متكررة طول الليل، وده أدى في النهاية لاكتشاف مرحلة مهمة من مراحل النوم اسمها Rapid Eye Movement Sleep أو مرحلة حركة العين السريعة، ودي اللي بصورة كبيرة بتحصل فيها الأحلام. من المنطقي إن وقت النوم أماكن كتير في المخ بتدخل في مرحلة سبات أو هايبرنيشن بلغة الكمبيوتر، لكن الغريب إن الوقت اللي بتحصل فيه الأحلام في أماكن معينة في المخ بتبدأ تنشط ويحصل فيها نشاط مشابه بالظبط للنشاط اللي بيحصل وقت اليقظة. يعني نفس المناطق اللي بتنشط في المخ عشان تدي أوامر لجسمك إنه يمشي أو يجري مثلا وإنت صاحي، هي بتنشط بنفس الكيفية بالظبط لو كنت بتجري أو تمشي في الحلم. الفرق الوحيد إن المخ بيؤمر أغلب عضلات جسمك إنها تتشل في الوقت ده عشان ما تلاقيش نفسك بتسيب السرير وبتجري بجد وقت الحلم.
النشاط المشابه لليقظة ده في مراكز مختلفة من المخ يفسر لنا الحركة والرؤية وكل الأحاسيس والعواطف اللي بنحسها وقت الأحلام، وإزاي بتكون كأنها حقيقية بالظبط. لكن الحقيقة المفاجأة اللي اكتشفناها من دراسة الأحلام ما كانتش بس الأماكن اللي بتنشط مع الحلم، لكن برضو الأماكن اللي بيقل النشاط فيها بصورة ملحوظة، وأهمها مركز التفكير المنطقي اللي عامل بالظبط زي الفرامل اللي بتفرملك وانت صاحي من التصرف بتهور أو بطريقة نفي المتعارف عليه من حواليك. وده يفسر لنا ليه أحلامنا في أوقات كتير بتتحرر من كل قوانين الطبيعة والمنطق والأعراف المجتمعية والقناعات الشخصية، فتلاقي نفسك مرة بتطير ومرة بتقوم بأفعال عكس أعراف المجتمع أو حتى ضد القانون وضد إيمانك الديني والأخلاقي. لكن السؤال المهم والمنطقي، إذا كان النوم وقت مخصص للجسم والمخ عشان يرتاحوا فيه ويكملوا نشاطهم تاني يوم، ليه المخ ما يرتاحش بالكامل؟ وليه الأحلام والطيران والعواطف وكسر القوانين؟ وليه القصة الغريبة دي كلها؟ واحدة من النظريات المشهورة والمقبولة في الأوساط العلمية عن وظيفة الأحلام هي إنها بتساعد على تثبيت المعلومات في الذاكرة. فالمخ أثناء النوم وخصوصاً أثناء الأحلام عامل زي موظف الأرشيف اللي بينظم الملفات ويقرر يحتفظ بإيه ويرمي إيه. فالحدث المهم اللي عشته في يومك ممكن تعيشه مرة تانية وتالتة في أحلامك، فبدل ما تبقى عشته مرة واحدة تبقى عشته أكتر من مرة فيثبت جوه ذاكرتك بسهولة. وده ينطبق على الأوقات اللي بنتعلم فيها مهارات جديدة، زي مثلا لما تبدأ تتعلم عزف البيانو فتلاقي مخك جاب لك أوركسترا كاملة تعزف معاها في حلمك وكأنها بروفا عشان تتقن فيها الحاجة اللي بتتعلمها. لكن في عالم قاسي ومليان بأحداث مؤلمة مش دايما أحداث اليوم بتكون مبهجة، جزء كبير من خبراتنا بيكون مؤلم ومزعج. ايه الهدف من اننا نعيش الخبرات المؤلمة دي تاني جوه احلامنا؟ من الحاجات المثيرة ان النور إبنفرين، وهو واحد من الناقلات العصبية في المخ اللي مجازا ممكن نسميه هرمون التوتر، بينقص بشكل دراماتيكي اثناء الاحلام. فلما تحلم بحدث حزين او مزعج بتكون محاكاة جوه المخ لنفس الحدث بالظبط لما يحصل اثناء اليقظة، لكن هنا المخ بيعيشه بدون افراز هرمون التوتر، فيبدأ المخ تدريجيا يفك الترابط بين الحدث ده والمشاعر السلبية، فتبدأ نفسيا تتعافى من اثار الحدث ده عليك ويصبح مجرد ذكرى مجردة من اي عواطف او احاسيس مؤلمة. وده يفسر لنا ليه بنحلم كتير بالاشخاص اللي بنحبهم بعد وفاتهم مباشرة. لما العملية دي بتتعطل زي ما بيحصل في اضطراب ما بعد الصدمة مثلا PTSD، بيفشل المخ في تخفيض مستوى هرمون التوتر اثناء الاحلام، فبيفشل في فك الارتباط الوثيق بين الحلم المزعج واحساس التوتر، فتبدا تتكرر دوره الكوابيس مره بعد مره على امل ان العمليه تنجح ويبدا التعافي. لكن لان ده مش بيحصل بتتحول حياه المصاب لجحيم من الكوابيس اليوميه اللي بتخليه احيانا كتير خايف حتى ينام عشان يتجنب الكوابيس. وبيكون علاج الكوابيس دي هو واحد من الادويه اللي بتخفض مستوى هرمون التوتر اسمه برازوسين. فالمرة الجاية لما تحلم بشخص تسبب في ألم كبير ليك زي الحلم بشريكك السابق بعد الطلاق أو البريك اب المؤلم مثلا، ما تتضايقش، لكن افهم إن مخك شغال بجدية لعلاج الألم ده وتخطي الموقف لاستكمال الحياة. طيب كل ده تمام، ليه بقى أفضل لمدة 20 سنة كل شوية أحلم إني في امتحان العربي في الثانوية العامة والوقت خلص وما لحقتش أكتب موضوع التعبير، أو إني في امتحان الكيمياء ونسيت المعادلة؟ واحدة من النظريات عن الأحلام إنها برضو بروفا للأحداث الخطيرة استخدمها المخ أثناء رحلة تطورنا عشان يدرب أجدادنا على مواجهة الخطر، لكن كل ده بيحصل في عالم افتراضي جوه دماغك بدون أي خطر حقيقي. فلو جه خطر بجد ولقيت نفسك في مواجهة حيوان مفترس مثلا ما تتفاجئش، لكن تكون اتدربت على ده في أحلامك قبل كده فتزيد فرص نجاتك. لكن لأن الحيوانات المفترسة ما بقتش تهديد مباشر في عالمنا الحديث، بدأت آلية النجاة دي تظهر في صورة تناسب العصر، زي مجرم بيجري وراك بسكينة مثلا، أو مشروع بديدلاين مش قادر تخلصه وهتترفد من شغلك بسببه، أو حتى امتحان وقته بيخلص قبل ما تحله ونتائجه ممكن تبوظ حياتك. على ذكر الامتحانات والكيمياء، فاكر الجدول الدوري اللي فيه كل العناصر الكيميائية مترتبة؟ أول من وضع العناصر جوه جدول كان الكيميائي الروسي ديمتري مندليف، اللي كان مقتنع إن الطبيعة عاملة زي اللغز، وحل شفرة اللغز ده هيكون باكتشاف ارتباط أو تسلسل منطقي لكل عنصر من عناصر الكون. مندليف فضل سنين يحاول يحل اللغز لكنه كان بيفشل، لغاية ما في ليلة نام بعد 3 أيام متواصل بيحاول ويحاول، فشاف حلم فيه العناصر موجودة جوه جدول بترتيب معين، صحي دون كل اللي شافه عشان يتحول حلمه أخيرا للجدول الدوري. مش بس مندليف، لكن كتير من الفنانين والموسيقيين والروائيين والشعراء بدأ إبداعهم جوه أحلامهم وترجموه لمقطوعات موسيقية أو لوحات وروايات شهيرة بعد ما صحيوا. وربما من أشهر الأعمال دي هي رواية فرانكنشتاين لميري شيلي اللي كتبتها سنة 1818 وتحولت لفيلم بعد كده، أو لوحة إسرار الذاكرة للرسام الأسباني سلفادور دالي، أو واحدة من أشهر الأغاني في التاريخ وهي أغنية يسترداي لبول ماكارتني واللي غناها فريق البيتلز الشهير.
يبدو كده إن لما زرار المنطق في المخ بيتعمل له أوف أثناء الأحلام، بتبدأ الأفكار تتحرر من كل الأعراف والواجب والمألوف، ويبدأ الإبداع والأفكار الجديدة والغريبة والغير مألوفة اللي بعضها لو حصلت جوه مخ الشخص الصح ممكن حرفيا تغير العالم. الموضوع عامل زي ما يكون جوه كل واحد منا روائي ومخرج وممثل بيستخدم ذكرياته وأحداث حياته ويمزجها بخيال وإبداع عشان يخرج بفيلم فريد مش بس بتشوفه وتسمعه لكن بتعيشه بكل أحاسيسك كأنه حقيقة بالظبط. فيلم انت بطله والمحرك لأحداثه، وانت برضه المشاهد الوحيد اللي الفيلم ده كله اتصنع بعناية فائقة ليه هو بس. لكن افتكر ان كل اللي نعرفه ممكن جدا يكون اقل من اللي لسه ما نعرفوش، لكن لغاية ما نعرف اكتر قولي ايه اغرب حلم حلمته قبل كده؟